تجربة الحليب بالحلبة. هذا مشروب مشهور في السودان وبعض الدول العربية، وأنا اليوم بستخدم حليب الإبل بدل حليب البقر. خلونا نطبخه ونشوف. وهذا الحليب، ونقول بسم الله. معلش. جيد، ممتاز. هذا نقدر نضيفه في سلسلة مشروبات أو خلطات الخبل المتعافي. هذا ترى عافية الحلبة، ترى عافية مع الحليب. مشروب فنان والذي فيه عبوصة الحلبة هنا عبوصة الحلبة، لكن يعني نقدر نقول تقدر تشربه، ما في مشكلة، لكن ما أدري عن أعراضه. لا حد يجربه، لا حد يجربه.